تشوفوني في شي رحله. المهم اليوم ان شاء الله غادي نرجع للصين. Déjà راه بدات القرايه، déjà انا غادا معطلة ويا ربي ما تلغاش ليا الرحلة بحكم هادشي اللي واقع دابا في الدنيا. الله يحفظنا يا ربي ويحفظ جميع امه محمد. صافي وجدت باليزتي باش نتسنى في الطاكسي باش يجي باش نمشيو لكازا. الاحساس لا يحسد عليه، ماشي ما بنبغي حتى واحد يعيشها، فهمتوا؟ ماشي زعما احساس زوين انك تمشي تسافر وتخرج ودير، ولكن زعما نتمنى كل واحد يكون عنده داك البرود، ما يكونش بحال هكا داك الحرقة. واخا اعتقد راه ما كاينش شي حد ما عندوش هذيك الحرقة. ايوا صافي تبعوا معنا الرحلة كاملة. من غنخليو الحبيبة وغنمشيو، الله يوصلنا على خير يا ربي، الله يصبرنا. الناس اللي اول مرة ليهم في المطار، هذه هي المرحلة الاولى اللي تدفع فيها ال bagage. من بعد ما تحط ال bagage ديالك تاخذ ال boarding باش تعرف راسك فين، وهذه هي المراقبة اللي عليها غدير الطبعة ديال الدخول باش توجه للبوابه. هنا البلاصة فين نتسناو تفتح البوابة باش عليها ندخلوا للطياره، هي تكون بالطوبيس، هي تدوز من الممر. المهم انا ديما تندوز من الممر. المهم خوتي هنا كنت مستريسيه ومفارقه مع ماما وبزاف البلانات، مهم ما نعاودش ليكم. طلعنا للطياره، ديال الطيارة الاولى اللي عندي من المغرب لتركيا. هنا كانت الطيارة غادي تقلع. المهم انا ما تنحس بوالو، ولكن كاين اللي تشدو الدوخه، كاين اللي يحس بديك الهزة الاولى ديال الطيارة. المهم كل واحد الاحساس ديالو، ولكن ما تخافوا ما والو، انا تندوي على الناس اللي اول مرة. الرحلة اللي هي الاولى كنت صمت وكنا فطرنا على تونس، جابت لينا تركيا الفطور. خوتي انا في المطار محفظة وداك الشيء، غادا تنقلب فين بلاصة غندير فيها ترانزيت، زعما غادي باش هي غنبدل ياك، باش نقلب عليها باش صافي نجلس، حيت البوابة ديال ما غتبانش دابا، غتبان حتى الغدا ان شاء الله بحول الله. و bagage à main اللي موالفه تندفع وقف مع هاد المرة الحمد لله ما عندنا ما نديرو، ما نقدرش ندفعو. هادشي بعد عناء طويل، المحفظة ثقيلة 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 ثقيلة، ما ننصحكمش خوتي محفظة، ما ننصحكمش. انا كنت نقول عمر داود ما درتها في l'expérience الاولى ديالي، اول مرة غنجي la Chine، اول مرة غنخرج من زعما من المغرب، عاود درتها bagage ديالي ها هو الحمد لله. مع الهبطه مع لقيت كروسه، عرفتي ربي شاف من جهتي، عرفتي وليت دايرة بحال شي دري صغير دايرة ايديا من اللور بحال مركباها صافي. وجلست هنايا في هاد البلاصة نيت نفسها اللي تفرج في الفيديوهات القدام نفسها، جلست فيها دابا وغنتسنى تنشوف البوابة الرقم ديالها، حيت باقا ما بانتش، ما غتبان حتى الجوج بحال هكاك، جوج ديال الصباح، حيت عندي l'escale طويل. المهم ها هي البلاصة ممكن تجيو تجلسوا فيها، راه هي اللي تتكون بحال غادا ال F او، هي هذه بحال هكا. وبما انني في تركيا نوصيكم واحد الحاجة، الناس اللي جايين لتركيا خصوصا اول مرة بقاو تحققوا من البوابة من ال site ولا من جوجل، راه غتكتبوا غير الرقم مثلا TK شي حاجة مثلا، غطلع لكم هذه وغتشوفوا البوابة واش تبدلات، حيت مرات ما تتبدلش في الشاشة، والبوابات شي مرات تيتبدلوا 3 المرات 4، وديري attention شي مرات البوابات من الساعة الاخرى وتتبدل، خصو كونوا متاكدين وردوا بالكم منها وديروا attention، خصوصا اللي عنده l'escale طويل وتيبغي يخرج، غير رد بالك، راه انا خرجت فهمتي، ولكن غير ردوا بالكم وصافي. وخصوصا في هاد الاوضاع اللي دابا حنا صراحة دابا حاليا مطار تركيا خاوي زوين نقي، غادي للحجاج داكشي calme، mais من هنا لغدا الله اعلم. المهم الحمد لله هاد الساعة كلشي بخير. انا خاصني نحيد هاد الحوايج اخوتي حيت كان عندي الوزن في الاخر، ما عندي لا وزن لا والو، كان غير حطيت داكشي في باليزه 3 كيلو خليتها ليهم، قولوا 4 كيلو خليتها ليهم، عرفتش علاش. المهم وعافاكم نوصيكم، هي راه لا اله الا الله محمد رسول الله، كاين اللي تيكون يلاه جاي وتيجيب معاه الماكلة بزاف والحوايج بزاف وال bagage الشحن. انا دابا حاليا ال Turkish تعاملت زوين وال bagage à main ما تعبرش، mais المرة اللي كنت جيت قبل اول مرة جيت اكفس expérience دازت عندي هي اللي كانت دازت عندي في مطار محمد الخامس. Vraiment حتى قالوا لنا دوزو، من وصلنا وقلنا bagage à main غيتعبر، bagage à main دايرة انا على جوج مرات، دايرة محفظة في ظهري وباليزه داكشي مضوبل فهمتوا. صوروا ردوا بالكم. مهم. المهم خوتي، بقيت نقلب على شي حاجة رخيصه، انا نوريكم اشنو خديت، حيت vraiment راه الثمن. المهم هذه هي البلاصه. صراحة هذا المطار زوين كون ما كانش كبير، الكبر هو اللي خيب، عرفتي تتمحن. خوتي، انا تنعاني في صمت. لو ما هذه بحال الشاورما هذه. نودلز. موسو فرشي. صافي، هادشي 260 درهم مغربية اخوتي، ارخص ما كاين، فهمتوا؟ اول حاجة ما كنتش نقلب على الرخيص، كنت نقلب على نشبع، فهمتوا؟ تلقى الثمن غالي، مثلا غتخلص واحد 300 درهم على حاجة وحده وما غتشبعكش. that's why. خوتي، صباح النار، صباح الخير. انا تنعس في كاع الحالات. غادي نكتب لكم الوقت. البارح كانت 4، تسحرت، يلا فقت 10:21. كنت ناعسه لهيه في ديك البلاصه، هي ماشي ديك اللعيبة ديال راني تندير شي حاجه، no no no. كنت دخلت المسجد نشوف واحد المرة اللي فاتت اللي كان عندي فيها l'escale ما دخلتش المسجد. المهم صراحة زوين بزاف، وخصوصا ما حنا المسلمين، بزاف ديال الدراري تيدخلوا ينعسوا فيه، البنات تما تيدخلوا ينعسوا، تيحطوا باليزهم، يعني تترتاح شي هنا. المهم حاولت نصور غير لقطات احتراما لدوك الناس. خوتي، خديت جوج قراعيط الماء حيت حسيت vraiment بالسخفه وجاتني واحد الدوره، واحد الدوخه. المهم البارح ملي كنت جاية من المغرب لتركيا صمت عادي، فهمت؟ ولكن دابا غادي نصبر حتى ل 12، اذا بقات فيا هاد الدوخه وهاد السخفه هادي ياكو ما غاديش نصوم، حيت عندي déjà 10 السوايع في الطريق في الطيارة ياكو، وال airline راه ما تتبعش انك فاطر ولا ما فاطرش، ماشي على حساب الماكله. المهم انا ماشي على حساب الماكله، ما عنديش مشكل، mais تنحس vraiment بالسخفه، ما قادرش حتى نتحرك، فهمتي؟ so غنحتاج نفطر نعوض ان شاء الله يا ربي. المهم انا غاده وخديت غير احتياط وصافي، حيت باش نوصل لهادي غنكون اصلا انا خفت، فهمتي؟ so انا حكمت هاد السخفه هادي بان هاد المشية اللي مشيت دابا قلت نجلس نتنفس، الا ما فاتنيش الحال ديك الساعة ان ندير نشرب الماء. خوتي، الحمد لله، شكرا لله. قلت لكم انني لقيت واحد الكروسه، و vraiment اليوم بحال تركيا سمعت نداء النجده اللي طرا لينا في المرة الاولى. vraiment داكشي داز مزيان، تعامل مزيان، تنسولهم تيجاوبوني، ماشي بحال ديك المره. vraiment ديك المرة راه في الاول تيقول لك شنو، من بعد يقول لك بحال هكا. انا دافعكم في الكروسه. Vraiment هاد المرة هادي عجبتني الخطوط التركيه، I love it. علاش؟ حيت هاد المرة ماشي بحال المرة اللي فاتت، كاننا تعاملوا معنا مزيان حسن. المرة اللي فاتت تنسولوهم في الاول تيقول لك نعم، من بعد ما تيبقاوش يجاوبوا. Mais دابا كانت الماكلة زوينه، المرة اللي فاتت كانت الماكلة خايبه. التعامل كان مزيان، المرة اللي فاتت كان خايب التعامل. عرفتي تما vraiment زوين بزاف وما محنتش وتا حاجه. الديوانه دازت حلاوة حلاوة الصراحة الله. so maybe وقيله حيت déjà expérience جيت فهمت ولا ما عرفتش. المهم الحمد لله داز كلشي بخير، دوزت الديوانه، دازت المحفظة بخير. الحاجة الوحيدة اللي تصدمت فيها que انني مولفه ندوز bagage à main، mais هاد المرة ما داش ليا bagage à main. هذه هي التقوليبه اللي طرات ليا. صافي، الشيء الاخر كلشي زوين. So المحفظة ثقيلة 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 خوتي بزاف على اساس، وكنت دايرة فيها السوائل ودازوا الحمد لله. والله normalement ما يدوزوش، كي ندير. مهم، والحاجة الخايبة عاوتاني خوتي ان البوابات تيديروهم قد حدا الماكلة وداكشي، تتلف ما تعرفش مين هادي مين هادي. هذا هو المشكل، خاصك ترد بالك مزيان، وانهم تيبدلوا البوابة. انا نجي نقول لكم هاد البلانات غير باش تردوا بالكم وصافي. تركيا تيديروا البوابات حدا المحلات، فهمتي؟ So ما تقدرش تتحكم، ما تتعرفش فين هادي وهادي، وتيبدلوا ال gate. ردوا بالكم. دابا بحال دابا انا غادا لل gate، ممكن في اي لحظة يبدلوه، فهمتوا كيفاش؟ المهم ردوا بالكم وصافي. وداير بحال شي دوامه، فهمتوا؟ يعني ما تعرفوش، تبقى غادي في الطريق يقدر يقول انت غادي على اساس غير تلقى مثلا واحد الحاجة، هي تجي يقول لك هبط، فهمتي؟ تيقول لك هبط عاوتاني طلع، فهمتي؟ بحال الدوامة. المهم غير ما ردوا بالكم وصافي. انا غادا لدي، انا باقا تنتسنى فيها، فهمتوا؟ كنت نصحاب راسي غنبقى غادا نيشان، هادي هي الطريق، نصحاب راسي غنبقى غادا نيشان، mais قالك no اتهبطي. خوتي راه يلا جلست انا، ويلي استغفر الله، قال لك تبدلت ال B1. عرفتو B1 فين جات؟ في الاخر ديال المطار. دابا انا في الاخر، في العكس الاخر ديال المطار، واش غنبقى نلعب؟ صافي خوتي غنخلي حتى الجوج وغادي نتحرك. ويلي استغفر الله العظيم، نبقى نلعب هنايا. حبيت صراحة هادشي اللي دارت المطار ديال تركيا، ديال هاد les activités هادو زوينين بزاف والله. صافي خوتي دزنا الحمد لله، صافي شوفوا دزنا. تلاقيت مع شناهو من المدينة اللي فيها انا، فرحت صافي. حنا دابا داخلين، هي الطريق، نتمناها لكل واحد والله يسهل على كل واحد. المهم الطريق راه ما بغاتش تسالي خوتي، راه ما خليت حتى رسوم ما تفرجش فيهم، وما خليت حتى لعبه ما لعبتهاش، وكاع البرامج درتهم، قريت القران، نعست، فقت واحد 10 سوايع خوتي، كانت طويلة جدا. خوتي وصلنا واخيرا، صافي وصلنا. الريحة، انا فرحانة، انا فرحانة، انا تعجبني هذه الريحة كاع باش تخنقني. خوتي ردوا بالكم الناس اللي يلاه جاية للشينوا، تعمروا واحد ال QR غادي نخليه لكم في واحد اللقطة من اللقطات، عمروه ب les informations ديالكم وداكشي، حيت كي غادي توصلوا كيفاش غيشدوكم البوليس، حيت ضروري بزاف. هذا هو ال QR، انا زوميت لكم عليه، سكانيوه ب WeChat ولا Alipay ولا ال scan العادي وديروه. صافي هنا دزنا من الديوانه، طبعنا طبعه الدخول وزنا واخيرا. صافي هنا خارجين اخوتي باش نمشيو للمترو، وكانت تتسنانا المفاجاة الكبرى. مشينا باش ناخذ ال bagage ديالنا، والولد اللي كان معايا وصلاتو الباليزه مرسه، وجا الدور باش نجرب التجربة ديال انهم يبدلوا لنا الباليزه، وفعلا بدلوها لنا، عطونا باليزه زوينة جديدة. هذه هي البلاصة au cas تودر لكم الباليزه ولا تنساو شي حاجة في الطيارة ولا تهرس لكم الباليزه، جيو عندهم قول لهم راه تهرست لي الباليزه، عطوهم ال ticket المعلق في الباليزه وال boarding ديالكم، passeport ديالكم، صافي. ما غيديروا معكم لا اجراء، غيديروا معكم اجراءات زوينة سهلة الضربة. هذه هي الباليزه اللي تعطات للولد. صافي دابا هنا تفاجئنا كاننا حنا في ال terminal 3، وال terminal 3 ما فيهش المترو، so خاصنا ناخذ الباص وعاد نخرجوا وعاد نمشيو للمترو. So خدينا الباص اخوتي بجوج كواي. هنا وصلنا للمترو، المحطة ديال المترو. المهم اخوتي كانوا هاد الباص عندي ثقال، طلعنا للمترو الاول على الرمض ديال عباد الله. هنا وصلت la gare ديال ال train.